متى سنظل رقودا نغرق في النوم ونشخر وعن الآذان نسم ونغمض كي لا نكسر دقت أجراس الخطر والحالة جاءت تنذر بمتى نتقاعس قولوا من يمنع زحف المنكر مات الإحساس فصرنا من غير فؤاد يذكر نبصر إخوانا غرقا فنمر كمن لا يبصر فلنأمر بالمعروف ولننهى عن فعل الشر ولنتركها أعذارا دجلا خلقت كي نعذار